هي هذيك البنات. قلت لها حنا رحنا بعادين، ما كاينينش هنا. المهم حاولنا رجعنا بحالنا دغيا ديك الساعات باش ما تبقاش برا. دخلنا رجعنا هي هذيك. ومع العلم انا غير كنسلك غير كنسلك غير كنسلك، لدرجة انني دبزت انا مع راجلي، وصلت انا وياه انه مد يدو عليا وضربني، وبقيت كنغوت حتى انني سخفت بمره. انا سخفت علاش؟ ناعسه في البيت، خرجت لقيت السيدة لابسه غير الشورت والصوفيط. ما انا مبغيتش نقولها لها، ولكن دابا انا غنقولها لك اختي في الفيديوهات وتصنتي، وربما هاد الهضرة اللي غنقول لك دير لك العقل وتعرفي انك انت راكي مرات الراجل ماشي وحده célibataire. انايا حدا معاهم في الدار كنلبس بيجامه ديالي طويله. هادو البنات، هاد الباجم هادو راهم معروفين طوال، ديتهم معايا. كنلبس انا هاد الباجم هادو طوالين احتراما للزوج ديالها، واخا صغر مني، وهي راه اكبر مني، هي عندها 26 عام، انا عندي 23 عام، وراجلها عنده 20 عام. كنحترم نلبس معاه. انا خرجت لقيتها متكيه بحال هكا في السداري وحال رجليها بحال هكا، وراجلي جالس راه فينا مكونيكطي. ما عجبنيش الحال، لابسه débardeur وال short. ما عجبنيش الحال، ما عجبتنيش ديك الجلسه، حيت انا جاية لدار جالسين عائله، هي وراجلها، انا وراجلي، ماشي جالسين في دار الدعاره. من الاخر نط انا قلت راجل دخل البيت، ما عجبوش راجل الاسلوب باش هضرت معاه، حيت انا هضرت معاه بحرقه. نط جمعت حوايجي غادي نجيب حالي في ديك الليل، وليت قلت اعوذ بالله من الشيطان الرجيم وجلس. ولغد ليه فاش فقت كنت غادي نجيب حالي، ودابزت انا وراجلي باش وصلنا لديك المواصل هادوك كاملين. المهم ما علينا، قلت اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، غنهضر معاها غنقولها لا غيوقع لنا بحال المشكل اللي وقع ما بينها وبين ديك السيدة بلا ما نذكر هي سميتها، ديال دارت فيديو حقا ضربتني، حقا هادي، حقا هادي، حقا هادي. قلت نسل شوكتي بلادم تنمشي بحالاتي. لا غد ليه كنا غادي نمشيو غادي نديرو الغوص في بليونش. فقنا بحالنا جمعنا حويجاتنا، اصلا كان عندنا اخر نهار في هي هذيك، جمعنا حوايجنا شدينا الطريق دزنا وصلنا لبليونش، فطرنا، بدينا باش غادي لبسنا حوايج، هبطنا للبلاصه فين غادي نديرو تما الغوص وداك الشيء. بديت انا وراجلي، انا الولد، دخلنا خرجنا صافي هذيك. قلنا حنا نطلعوا ندوشوا نبدلوا حوايجنا بيد ما يطلعوا، يطلع هي وراجلها. صافي طلعت انا وراجلي، بدلنا دوشنا كلينا، بقينا كنساينوهم. طلعت هي وراجلها، طلعوا واحد هكا وواحد هكا، طلعوا اصلا مقاتلين. اجا فلان ياك لاباس مالكم؟ خليناكم مزيانين لتحت. قال لك اودي معلقه بنادم في وسط البحر، تضحك مع هذا كتهضر مع هذا، واش انا ماشي راجل؟ واش انا هذا؟ قلنا له اخي عماد انت اصلا نهار الاول عارف السيدة كيفاش دايره، حنا عينا ما ندخلوا بخيط، حنا دابا ما تدخلوناش في هادشي، حنا بعادين. صافي سالات الرحلة ديالنا بسلام، اخر نهار عندنا غنمشيو حنا بحالاتنا، وكل واحد الله يفرقوا بلا ذنوب. حنا اصلا كانوا هما بجوج بهم كانوا باغيين يهبطوا معنا الفاس، هي وراجلها كانوا باغيين يهبطوا معنا الفاس. صافي ركبت انا في الطوموبيل، ركبنا حنايا، هي بقات جالسة على برا هي والدراري. راجلها كيشوفها من الطوموبيل وكيتغيدد اصلا مفقوس. على ما صيفطوا لنا التصويرات وديك الشيء حنا غنقلعوا نمشيو بحالنا. نزل عندها راجلي قال لها يلا افلانه نمشيو بحالنا. قالت له انا غنمشي ناكل، بغيتي تمشي غير سير. جا كمدها في قلبو. انا راجلي كون قلتها له انايا كون راه ما عرف شنو دار لي، واخا هكا كمدها وجا جلس في الطوموبيل. تسنيناها تاكلات وسالات وركبت معنا في الطوموبيل وتمينا غاديين. المهم البنات حنا 5 ايام وحنا تما بالطوموبيل دراجلي، ما كنحلوش السراجم، كنطلقوا la clim. La clim كنتساراو بها فين ما مشينا، تسارينا تقريبا تطوان كامل كنطلقوا la clim. انا شعر البنات طويل فازق، فاش كيكون السرجم محلول ومع الاخر راسي مريض كيبقى راسي كيحرقني. هي حلات السرجم، جيت انا قلت لعماد السرجم اخويا اللي حداك سدو واحد شوية الله يجازيك بالخير، راه راسي مريض كيدخل ديك الريح كيبقى راسي كيضرني اصلا. قلت ليه سدو شي شوية انا راسي كيبقى يضرني، واصلا ال clim راك ديما مطلوقه. صافي وما بقى والو، سكتنا وغاديين وغادا كنتهاود انا وراجلي، كنقول كيقول لي وشوفي زعما شوفي هاد البلاصة كي دايرة وشوفي هنايا وسبحان الله العظيم. وهادي غادي كنتهاودوا في الطريق، ما واقع حتى شي حاجه، عادي جدا. شوية يدير له اخاي اخاي نزلني هنايا، وكتفتح الباب وهو باقي مكسيري. واش البنات ما غيوقفلهاش؟ واش تمشي توقع لها شي حاجه؟ هي بحال غتنتحر من الطوموبيل. الطوموبيل مازال غاده وهي حلت الباب غادي تمشي. الفرانه راجلي وقف بحال هكا، كتنزل كتلتخلو ديك الباب بحال هكا، عاد لتختها له حتى كانت غادي طير. وهو بالنزله نزلت هي، نزل راجلها موراها تابعها سابق، وهي كتزبل فيه. المهم هما كيقولوا كيزبلوا، كيسبوا، كتسب فيه ماشي راجل، يا الداير يا الفاعل. هي بوحديتها هو تبعها كتشير واحد ال Clio حمراء عامرة دراري. انا بقات فيا الفقصه من الداخل، بقيت كنغوت علاش. تركب اصلا معاهم. واش حنا درنا لها شي حاجه؟ ركبت معاهم وكسيره، ورجع راجلها كيسبق، ركب معنا في الطوموبيل، كيقول لراجلي: سبق اخويا، سير سير موراهم، براكيهم. بقينا تابعينا تابعينا، اللي كتقول سمحوا فيا، بقينا تابعينها، وبراكا راجلي الطوموبيل بحال هكا، جا قدامه ونزل راجلها، فتح الباب، حشات فيه رجل، بزقات عليه. هو كان غادي يضربها، شدوه ديك الدراري اللي كانوا سايقين ديك الطوموبيل، شدوه بحال هكا، زعما كيردوا له عقلو. هو كيقول لهم راها مراتي، راها مراتي. تميت سابقه غادا منهم، فتحت الطوموبيل، خرجت لعندها، قلت لها بركة مشوها، نعلي الشيطان، راه بزاف هادشي اللي درتي، راه عيقتي، طلعي للطوموبيل، نعلي الشيطان. خسرت لي الهضرة وطيحت لي الهضرة انايا. قال لي راجلي: رجعي يا نسرين بحالك، صافي. هاد السيدة ما بقات معاها عشره، ما بقات معاها حتى شي حاجه. رجعت دخلت للطوموبيل، كتشير لواحد ال BM كحله، راه عارفه هي علاش كنهضر، BM كحلة وكتركب فيها عاوتاني. هي هذيك، تبعنا عاوتاني ديك ال BM، بقينا تابعينها، ناضت غبره، ما عرفناش منين دازت ولا منين مشات. عيينا نقلب. واش انا اختي غنبقى نقلب عليك؟ نتيا 26 عام سامحه في راجلك وراكبه مع الدراري، والله يعلم الله هما فين داوك ولا هما اللي سمحوا فيك في ديك الخلا. غنبقاو حنا نقلبوا عليكي؟ عيينا نحزروا، عيينا نرغبوا، عيينا. الله ينعل الشيطان، الله يرحم لك الوالدين، الله يخلي لك والديك، تقي الله في هذا الراجل، تقي الله في راسك. عيينا نهضروا بزاف اختي، بزاف بزاف على هاد التربيه. واش غير انت زعما اللي مزوجه؟ وراه كلشي مزوج، والله ما كيعاملوا رجالاتهم هاد المعامله، والله ما كيوصلوا لهاد ال niveau. صافي، شدينا الطريق ديالنا نيشان لطنجه، وصلنا لدارهم، حطينا لها حويجاتها. جا السيد قال لك انا غادي نمشي معاكم، هز موتورو، قال لك انا هود موتوري غنمشي، عارف هو فين غيحطو، وغنمشي معاكم. صافي، شدينا الطريق، هبطنا عند عائلته. تخيل معايا، عائلته، مو باه وحبايبو وخوالاتو، قالوا له لو كان تجي ترقب علينا ندبحوك ندبحوك ندبحوك. الا وليتي رجعتي لها ولا هضرتي معاها، انت، كيقولوا له، انت ماشي ولدنا اصلا، لقيناه متبري، مبريين منه، مبريين منه. هو المشكل ديالو هو كيبغيها. حنايا كنطلبوا انها دير عقلها وترجع مع راجلها، ما غتلقاش ما احسن منه، ما غتلقاش اللي غيبغيها قدو. حنا ماشي، انا ماشي سوقي في داك الشيء. هبطنا حنا بحالتنا الفاس. السيدة فاش عرفاتو هنا هبط الفاس، نزل فيها السعر، بغات تحماق. هي اللي كانت كتصيفط له اجي عندي حدا الكوميساريه، اجي، زعما باش هي تصالح معاه. واش تي غادا مع بنادم؟ وبلا ما نهضر شي حوايج كثار بنتي، غير خلي داك الجمل راقد، بلا ما نحطو لك في السطر اللي جاي. راني غادي نتفرقع انا بمره، حيت انا عييت نحشم، عييت نحشم، عييت نحشم. والسيد داتو كلها cicatrices، كلها داكشي، واخا كان ما كنقول ماشي سوقي، دبر راسو. هاد التعذاب ديالك شي عذاب ديال من الاخر. البنات، هذه هي l'histoire اللي وقعت لنا حنا في ديك ال4 ايام اللي عشنا مع ديك السيده. ديال l'histoire كامله. بالنسبة ليا هي الزواج راه عنصرية ولا ما اصلا مازال ما عارفاش هي شنو هو الزواج. هي الزواج مازال ما عارفاش شنو هو، فهمتي؟ اللي تجي تقول لك راجل راه خصك تحترميه كيف ما بغى يكون نوعو، خاصك تحترميه كيف ما بغى يكون نوعو، ما تسبيش، مشيتي كطيحي منه قدام الناس وتبزقي عليه. وهذا الشيء هذا راه ماشي انا اللي كنقولو، راه كاع الناس اللي مشات لعندهم كيقولوا هاد الهضره. وشي كاع الناس اللي كانوا في لاله العروسه، انا غنهضر بصوتي وبصوتهم، ما حقروهاش، راه شافوا شي حوايج اللي بصح اللي وصلوهم لديك ال niveau اللي خرجوا ديك الحرارة ديالهم وهضروا بديك الحرقه. انسانه عديمه التربيه، عديمه الاخلاق. سيري ديري اعاده النظر في راسك، ونصيحتي ليك سيري عند شي طبيب نفساني، عالجي راسك، عالجي راسك. اما الزوج ديالك راه كيبغيك وكيحماق عليك، وراكم غترجعوا مع بعضياتكم، ولكن حاولي تبدلي الاسلوب ديالك. اختي، انت مرا مزوجه، احترمي الزوج ديالك. ماشي غير اللي دار لك ها اجي نعنقك، ماشي غير اللي دار لك ها كضحكي له. اللباس ديالك احترمي، انك فاش تكوني في واحد المنزل انت مع ناس مغايرين، انك مرا مزوجه، هذاك اللباس لا غير لائق بهذا المفهوم. حيت واخا انت يجيك عادي، احترمي غير راجلك مسكين، حيت كتجيه النفس وما كيقدرش يهضر، وهو بفمو عايرك وسبك، وبلا ما نقول لك شنو قال لك. ديري اعاده النظر في راسك. انا ما بغيتش نخرج وما بغيتش نهضر على هادشي كله، ولكن انت اللي قلبتي على ان هادشي كله، وراه بزاف د الحوايج راني ما قلتهمش، راني اختصرتهم وما بغيتش نقولهم. لهذا اعطيني انا اتساع، ما ديرينيش محتوى. ديري محتوى براجلك، وراجلك انا كنتحدى يخرج ويكذبني. واخا انا عارفك دابا كتقولي له الا بغيتي نرجع معاك خرج وكذبهم، ديك ال chantage ديالك حيت طحتي فيه ولد الناس وكيبغيك وكتلعبي به كيف ما. وقيلا البنات طولت عليكم، وانا قسما بالله ما بغيت نهضر، ما بغيتش نخرج هادشي هذا كامل، ما بغيتش نقولو اصلا. كون كانت تراعي غير التصبين اللي صبنت لها، والماكله اللي وكلتها، والمصروف اللي صرفنا عليها، و transport اللي ديناها، وفين ما خلينا في ساليناها، وفين ما ديناها حنايا، كراعات غير داك الشيء ياكي. وزائد هادشي هذا كامل اختي، حنا عيالات الرجال ما كنركبوش في الطوموبيلات، وحنا عيالات الرجال ما كنسمحوش في رجالاتنا، وحنا عيالات الرجال ما كنسبش راجلي قدام الناس ونبزق عليه ونعايرو. انا راجلي انا وياه في الراس وما كنقدرش نتماطى عليه، حيت حاطني فوق راسو، حيت دايرني معيشني اميره، ما حاطنيش هنا في لسانو، فهمتي؟ ما كيسبنيش وما كيعايرنيش، حتى لو وقع شي مشكل كيكون عندنا سبب علاش. وما كايناش شي مرا اللي ما كتغيرش على راجلها، وما كاينش شي راجل اللي ما كيغيرش على مراته. حنا والدينا ترباو على السترة، والدينا لا والديا والدينا راجلي ترب عائلة محافظة ومحترمين، فهمتي؟ انا ما غاديش نخرج نسب في راجلي ولا نخرج نعاير في راجلي ولا نحتقر به قدام الناس ونضربو. شكون هذا دابا اللي كيتضرب في هذا الوقت؟ لا من المراة ولا من الراجل، شكون هذا اللي كيتضرب؟ الا لا كان واقع شي مشكل صحيح، ولكن لو وقع مشكل صحيح نقدر نقول لك مرات ضربات، ولكن راجل كتجي شوية ما صالحلكش، كيربي كيحل الزواج حل الطلاق، فهمتي؟ وحنا ما كنشجعوهش على هذا الشيء، حنا كنقولوا له قول لا دير عقلها، قول لها ترجع معاك بقوانين، ما تمدش يديها عليك، وبزاف د الحوايج ما ديرهمش، ما تخليكش انت تمشي مع الزلال بهذا المفهوم، تخليك انت تمشي مع الزلال، انت راك راجل، انت راك راجل. وهذه خلاصه القول، ولا زادت قلبت عليها راه غادي تلقاني، وانا راه ما كنهضرش غير قولا، انا ما غنزيدش نتعاطى معاك بنت الناس، انا ما غنزيدش نتعاطى معاك. انت مولفه بالشوهه وباغا ديري سينار، باغا تطلعي محتوى، انا بزاف عليك، انا ما ديريش بيا محتوى. يلا نوضي عاوتاني تبكي. المهم البنات انا هضرت بزاف وحق الله راسي ضرني، هذا هي الخلاصة كاملة. السيدة باغا دير محتوى ولا الله اعلم. سير اختي جري طوالك، انا رديت عليك باش ما تبقاش محسوبة عليا انني ما خرجتش وما جاوبت. هذه هي القصة وما فيها. عاودت وعاد راني نقصت شي حوايج ما بغيتش نقولهم. سير اختي انت ديري قانونك وقانوني انا غادي نديرو. السلام عليكم. وراجلك احنا ما شادينوش بالكرده هنايا من الاخر.